الله اكبر لكل ابطال شمال سيناء. ويمكن دي تكون اخر لحظات حياتي في الدنيا. انا لسه عايش في هجوم جماعه دواعش التكفيريين علينا هنا في مربع البرص. دخلوا بكام عربيه مفخخه وهدوا المبيتات وهدوا كل النقطه، وانا لسه عايش انا 4 عساكر متمسكين بالتبه ومتمسكين بالارض عشان خاطر زمايلنا الشهداء ما نسيبهمش ولا اي مصاب هنسيبه. بسرعه يا رجاله، اي حد يعرف يوصل للعمليات يبلغهم يضربوا مدفعيه، احنا لسه عايشين ومش هنسيب الارض دي وعليها اي شهيد ولا اي مصاب. الله اكبر، لا نجيب حقهم لا نموت زيهم. سلم على الشهداء.